بس احرف انجليزية يا بعد راسي. ايه. نسكت له موش نخاف نقدر نهينه. اوش. نسكت له موش نخاف نقدر نهينه، بس فشله على الموخوش تنشال دينه. القريز روح بسبب فرقاك كلها ملحقها. اي. خايب الامريكا وصلت نار قلبه وحرقها. تتذكر من حرق؟ معسرة وبكر وبتوم بنت 12 عام، هيك اطلق بفرقاك خلتني الايام. خايب حاكيني اذا زعلان طق قلبي بجفاك. خلينا مشي اليوم وتراضى وياك. مرا علي اعوام عامر دم عام، مو كبر هذا الشيب من ضيم الايام. القريز من غب شطاح اليوم دمع بشليلي، ما عد وابني يقول بويا اشتري لي. يا ابويا. مو طرشة تسمع زين دوم انا ذاني، بس فشلة من نهدان يتنصشاني. انا يمكن 5 مرات من نوم وفزيت. القريزة تخطف علي بالطيف حسباله رديت. استغفر الله، هسه شو ادرس؟ هاي مشكلتك. اوف. احسب نجوم الليل واحفر 1000 بير، ببرة وفلا تخراص كونك نبي تصير. أردن خموسة اليوم. ايه. أردن خموسة يشوف ربه ويحاكي، أنا مو هدمة مو هدمة، وجه القام ما ينطلع بي. اها. الدنيا دين بدين توصلنا جيلك، وما كلفت رجليك حتى اعتني لك. اها. اقول الرفجة بيها انواع مثل التجارة، وما تثبت لها بسوق ربح وخسارة. صح. صاير ثقيل الشاف. ويل يابا. صح. لا اليوم بيه تابعة. صاير ثقيل كان طافح يجيني. خوش. صيار امس ويريد يصبح تنيني. وبالدنيا ما وصيك لا تطرتش. بالدنيا ما وصيك لا تطرتش، خلها على سكة تروح وانت على سكة. ايه. خربت وبشرك قام بي هدر ديلوش، الوقت ما بيصوت ببنادم الصوت. انا لا لوقي لا خدام لا ماسح اشتاف، بس الله واهل البيت من كل شي ما خاف. وادمنا وقت الضيج تتناقل الغش، طشت قرابة 100 بالثالث الطش. اها. حيك ابو حمد. يا علي اردن خاك ضاقت يا ابو حسين. إيه. الوقت عوزه وياي يوصل بعد وين؟ وين؟ اي قالوا يذل العوز قلت انا فنه، ماعوني دوم اقدار وانا انطمنه. القريزي من فرغ جيب وصار بيه خلة وضعي. خوش. شيل الجنازة شيول شالونا ربعي. اي فشلة من اقول لك هاك معناها انطيك. بنت العز فشلة من اقول لك هاك اي معناها انطيك. مد ايدك على الجيب واخذ اللي يكفيك. الله سواد نورت خوي. ضاق النفس بجفاك خنقة من الشمة. القريزي خنقة الفارغ جيب وتوفت امه. الله بموت 12 تابوت طبا سوا وياي. من فقر بالتغسيل ليا وقضى الماي. ولكم ما حد يود الموت بس انا ودك. اي ومن تجهب المتروس جيبه يردك. كل من يغثنا يريد قلوله وهمان. للشط ترى نوديه ونرد عطشان. الله كلمة عيد. اي كل من يغثنا يريد قلوله وهمان. للشط ترى نوديه ونرد عطشان. الله حزورة ما تنقال دق الزماني. اي ريل الفقر مو طول بالعرض جاني. اي والله بالعرض جاني. صعد العالم صعدية. هواي لك مشتاق واكثر من هواي. بكثر ما يشتاق صايم على الماي. او تدرش كثر مشتاق يا سلوة العين. اي بكثر ما تشتاق زينب للحسين. يا ابوي يا ابوي. شي قلب عندهم صار ما اقدر لهم. شي قلب عندهم صار ما اقدر لهم. غثون ويزعلون واتعذر لهم. فضت والمعسرات صارن سوالف. وشفت الوقف وياي والعن زالف. ما مش اثر بالقاع غير افتهم زين. نوق المشت بهواي ما عندها رجلين. القريزي حق منهج بالشول واتمنى موتي. اي خايب زامطت وانطقيت ما بين اخوتي. كسر الخواطر صار عد ربع ماده. وانا ازعلهم قاصد جداشه سوده. انا اردهج مليت شو كلها باطل. حقنا تعرف الناس وعلينا ماطل. ادركت حتى الماي مر من نضوقه. ربطنا مهل الضيم مو فوقه فوقه. والكم ينغم بكل مصباح او لا يطفى هم. خايبين الزلمه حظه يطيح له زعلة امه. اخيرا حسبالي ربع الدوم وتشنت ودها. ثاريها في حيطان للظلمة حدها. اها ختامية الك. بزرتك خلها تجوع بس الاخ الطيب. سجلوه هذا ترند، اريد اشوفه ترند هذا. ولك بزرتك خلها تجوع، بس الاخت طيه الرد.